تشوفوا الغاشي في زق عرب en direct، en direct على 12:10. شوفوا خاوتي تبهديلك حال غاشي بلا كمامات لا والو والدبزه، وش نقول لكم كي حتى كمامه خاوتي، ها قاع يتباوسوا وتعانقوا. قول لي رانا في رمضان normal، بحال حلونا الجوامع كي ولات هكا، حلونا الحوانات كي ولات هكا. شوفوا خاوتي en direct بوفاريك على 12:10 من زق عرب. شوفوا خاوتي لا وسائل ما كاش كاع هذيك تاع وسائل اللي درتهم الاخرين تاع الوزارة الصحة وزعما ما تدناش و كاش كاع وسائل الوقاية هذو. ها شوفوا خاوتي، شوف كاش كاع الوقاية ولا راهم نتاعو بال400 ب600 ما كاش. شوفوا خاوتي تيجي الدبزه. شوف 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 شوفوا خاوتي، الله يستر وخلاص.